السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني اليوم في ماكينة عنا. آه، طبعا هاي ماركتها. عطلة، الشاشة لا تعمل بالمرة، المروحة لا تعمل، الكهرباء بيجي على الدارة الجسرية وبيجي على المكثفات. طبعا 220 فولت مثل ما علمتكم، بيدخل على الدارة الجسرية، بيطلع عن هون بيجي على المكثفات يصير 310 فولت وبيوقف بس، وما في كهرباء والشاشة لا تعمل. بهيك حالة قبل هلا شرحت لكم على المخطط انه ينقسم الى 3 اقسام. قسم المكثفات يعني القاعدة، المكثفات والدارة الجسرية. بهيك حالة هلا اخواني الريلي لا تعمل، الشاشة ما تعمل. طبعا اذا الشاشة ما تعمل ما عم يجي لها تغذية بالمرة. وين يكمل العطل؟ شوفوا، دققوا المكثف ولهون طرفي المكثف 310 فولت. هون انا شرحت لكم انه في منظمات جهد. هون في هذا منظم 5 فولت، هذا في هدول 15 فولت. قلت لكم انه هدول تغذية الشاشة 5 فولت. بنعمل مثل ما علمناكم عن فحص الاي سي بالطباخ الليزري. هون ال5 فولت مباشرة انت بس مشان تتأكد انه الشاشة هدول شغالين هالقسم، بتغذي المنظم 5 فولت. يا بتعطيه 5 فولت مباشر، يا بتدخله 9 فولت انه تتأكد من المنظم، يا في هون هذا المنظم ال 15 فولت. شوفوا بيجي طبعا التغذية من ترانس الشوبر، بيجي على منظم 15 فولت، ومن منظم 15 فولت بيجي على منظم 5 فولت، وبعدين بيعطي للشاشة. يعني هلا بنحسن بنغذي تبع ال 15 فولت وبيجي، او مباشرة تبع ال 5 فولت طبعا دخل تبعه، او بنغذي 5 فولت. يعني شلون؟ هلا التغذية عندي تنعطيها 10 فولت، او اول خطوة بنعطي 5 فولت. الباور بعيد شوي عليه، وهذا اللي هيك يبين معنا. هلا تنسويه 5 فولت. هلا 4.93 5 فولت، يعني عشان المقاومة عم نغيرها. إذا هلا غزيناه، طبعا دائما السالب بالنص. شوف منظم ثلاث خطوط، النص هو المشترك السالب، الطرف الثاني هون الخرج لأنه اتجاه المنظم هيك. هلا إذا غزيناه فرضا 5 فولت هالطرفين مباشرة مشان تحصروا العطل. شوفوا شلون تنشوف الشاشة، شلون تنفرجيكم الشاشة شلون تعمل. هلا بغذيها من هالطرف،
هاي الشاشة تعمل، أعطيتها 5 فولت وبتحسن إنه شلون بقى بتعطيها 9 فولت أو 15 فولت. على المهم هو على السخان الليزرية أنا قلت لكم عم يخرج 9 فولت، يعني هو آخر شي في سد قدامه منظم 5 فولت، يعني شقد ما عم تدخله اخر شي تيطلع معك 5 فولت، يعني مو شرط انه 9 فولت يجيله 10 فولت 11 فولت 15 فولت. هلا هون منظم 15 فولت هو، وبيجي له ل 5 فولت وبعدين بيخرج على الشاشة. انت شلون بقى بدك تحصر العطل كمان؟ انه المنظمات شغالة بتعطي الدخل مو الخرج. الدخل بتغذيه مثلا 9 فولت، اذا خرج لك 5 فولت واشتغلت الشاشة معناته المنظم شغال، منظم ال 5 فولت. هون اذا بتعطيه 20 فولت مثلا او 24 فولت بيخرج لك 15 فولت، كمان بيدل انه شغال هذا المنظم. هلا هون يعني حتى جارب هلا بعطيكم تجارب، مثلا نعطي اكثر من 15 فولت للمنظم، المنظم ال 15 نعطيه اكثر من 15 فرضا. هلا هاد مثلا 18 فولت، اذا غزينا مشان نحسم انه رأسا مباشرة نعرف المنظم 15 ومنظم 5 فولت شغالين، بنغذي الدخل، نعطي الدخل تبع ال 15 نعطيه اكثر من 15. هلا هاد شوفوا هاد وهاد اشتغلت المروحة واشتغلت الشاشة، عم تلاحظوا؟ بهيك حالة هلا المنظمين شغالين والشاشة شغالة والكهرباء عم يصل لهون. طبعا اللي فيش كهرباء ما في، انا تغذية خارجية هاي. الكهرباء عم يصل لهون وهون هالقسم كمان شغال. ايش تم عنا هون؟ هون يكمن العطل. شوفوا مشان يعني حصرت لكم العطل وين. قبل هلا شرحت لكم هاي، تشوفوا هذا ملف الشوبر وهذا الترانزستور تنتبهوا عليه كتير. هذا كي 3878، كي 3878، وفي الاي سي تبع التقطيع. هدول هالمنطقة كلها هاي اسمها هذا التقطيع. بيجي لك كمان من تتذكروا المخطط خطين رفاع بيجوا وين؟ خطين رفاع 310 فولت مستمر بيجي لوين؟ لهون، بيجي لهالطرف وهالطرف خطين رفاع طبعا من دار، وبيجي لهالمنطقة. هاي المنطقة هون العقل. هال 310 بيجي على دار التقطيع وبيتقطع وبيجي تيار طبعا مستمر بيقطعوا هدول. هون نفس تبع السخانة الليزرية شلون يصير تقطيع 220 فولت عن طريق الديودين، وبيجي على ملف الشوبر والفايبر وبيصير تقطيع. هون كمان نفس الشيء بيصير تقطيع، وبيطلع من الخرج تبع المحولة تيار متناوب اكثر من 24 فولت، بيجي على ديودات. شوف ديودين هون كمان بيصير كمان بيسويه مستمر مرة تانية، وبيجي لوين بعد ما يصير مستمر؟ بيجي على المنظم ال 15 فولت، ومن منظم 15 فولت طبعا بيجي على 5 فولت وبعدين بيجي على الشاشة. هلا هون العطل هون عنا، هاي حصرنا العطل هون، يا من ملف الشوبر، يا من الاي سي، يا من الترانزستور، يا من المقاومات والديودات اللي حواليها. هذا هو العطل. يعني الماكينة قلت لكم ينقسم الى 3 اقسام: قسم يصل للتيار المستمر للمكثفات، وقسم قلنا لكم انه تبع الشاشة، وقسم النصاني هذا. هلا هاي هيك مدمجة كله مع بعض يعني، بس انا الشرح اللي شرحت لكم اياه بماكينات سابقة، الشرح السابق
قبل هلا انه قسم انه في ماكينات انه ينقسموا 3 بوردات يعني. هلا هذا مدمج مشان تكونوا بالصورة يعني. طبعا هلا هذا تقطيع بيصير على الشاشة هون. اما بالنسبة لهون هدول الموسفتات هدول، هذا الموسفت هلا 4 موسفتات، 2 عكس 2 يعني واحد بعدين بيجي عكسه بعدين بيجي واحد نفسه بعدين بيجي عكسه. هدول الأربعة. وهذا الملف الشوبر هدول التغذية تبعهم بيجي مشان يجي على الترانزستورات التقطيع. الموسفتات بيقطعون بعدين بيجي على ديودات الشوتكي وبعدين بيتخرج من هون 60 فولت. هذا الدرس مهم كتير وانتبهوا عليه الكلام اللي عم احكيه شلون عم تصير الدارة يعني. هلا يجي واحد يسألني سؤال والله الماكينة عم نشغلها ما تشتغل بالمرة. إيه ما تشتغل بالمرة؟ افحصها، وين وصلت الفحص، فحص كذا. هلا هدول الفحوصات إذا تفحصهم بتصلح أي ماكينة كمان يعني. الماكينة سهلة كتير بس أهم شي إنه كمان أنتوا كمان تشتغلوا. وإن شاء الله هذا الدرس تستفادوا منه كتير. هذا الدرس مهم كتير كتير. ولا تنسوا الإعجاب بالقناة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.